كميت وعلو تخاتلتي مدبات ماكل جول سبورت نلوم سوني 27 حمله زدالنا يو كلاي زور تحست على توزينات سبورت حيزنا تقربنا لنا مكتتالكم باخبرات نعدم انجليزاويت كلب مانشستر يونايتد ناتقعيا جسوا زركزن مشاط مس جوفنتوس 30 مليون باوند زبصح اماراتي زتقالل ناي لقاح وعل كتفصم اب معبل زرب اتيا كم زلا تغليصوم ايطالياويت كلب جوفنتوس زلوا فاينانسوا حادغا نمنكاي ناي مجمريا بالقاح كتساغرو حساب تقربن كلام مانشستر يونايتد دما نتي قرصاوي وعل كتقبلو دلوت بمخان اب زمص عامت كن ناي 30 مليون باوند باماراتي قوام عدكي كفصم اب زرب اللوام زود 25 عامت هولندا اتقعي بريمير ليج بقعته قريب زي مخالو اقدمهم نابي طاليان مملاس ناي مجمريا طاليان مبراتي توهيب والله جوفنتوس مس باريس سانت جيرمان ناتقعي راندال كولومان مس غار كتكبرو صنحت زرب دحر مفراسو بغتا ناب زركزي كتمت تجديدالا زركزي اب 2024 كاب ايطالياويت كلب بولونيا ب 36.5 مليون باوند كاب زمصن دحر اتي استغبرو لتسبيت كملساي قالن اب تحت سلطان مايكل كاريك ملو بملو كاب موغوس وصاي بمخان زحالف عمد دمام كاريك بحلافنت كاب زمرحلو 17 تصوتات حنتي صوتات راح يجميروم ابت عمد دما بخلت شوتات راح زازيموم ام مسمر متقعتي دحري بنيامين شوسكون ماتيوس كونيان استسرع زركزي كابتا كلب مفناو سب سلطان يونايتد نزي 30 مليون باوند كم صبق واقع داغان نحدشات قاي بوتا نمركاب كمرت عاون صبرا كم زريو ينقار نايكن في تصاوتاي انجليزاويت كلب نيوكاسل يونايتد هارفي بارنس نينوح اوان وعل فصيمو كتامو كم زنبره نيوكاسل افليطام هارفي بارنس ناي زحلف وعلو كلت عامت تريفو كان تنبره نيوكاسل جن نزي انجليزاو تصاوتاي قدمي حدش عامو سبورت مجمارو اب سنت جيمس بارك صانحتو كناوح امينات الله زي تصاوتاي نابتا مورغان روجرز ناب تشيلسي دحر مشاطه حدستا قعتي تدل زل استون فيلا كغعز تبهايلو يغلص نيريوم درتي أنتوني غوردن ناب بارسلونا ساندرو تونال دمام ناب توتنهام دحر مسغارم از وسانه بارنس نيوكاسل عبد فيت زبايوم أرسنال نبرازيلاوي أكافافالي برونو غمارش دغداسنت كم زلوا كغلص صنحلوم نيوكاسل كن كم هارفي بارنس از حلقه غانتاون كصنح تسفالوا حدش عامه سبورت قدم مجمارو نز حدش علباغو مفرام صبو سميتيم كصاف حجي زغرم غعزاي نيرو ابز مقصالي دما ازي سنيلو هارفي بارنسم اب 2023 كاب ليستر سيتي نام نيوكاسل استصنبر هارفي بارنس زحلف عمت صبو زخونه بقعت بمزغاب اب كل ودرات اب 57 صوتات 16 شوتات امزغيبو نيروم زود 28 عمت تصاوتاي اب 120 صوتات مسماق باي 30 شوتات امزغيبولهم ازي كمزيلن كلا سلطانتا كلب ايدي هاو هارفي بارنس نغانتنا ابا قداس اوانات بغصالي فولي هموتات زفطرلا تصاوتاي كبل اغليصوم نافقال زينا مسنسجر كلبات بريمير ليج مسناي تحتواي ديفيجن كلبات مسليك دق انستيو مسودر اف اي كاب بمخان اسلطنتي تاكتيكاو ممرحيتات زغفرلوم تاكتيكاو تايم اوت نحلاو لدات زعلمه حيالن حدشن حقي كفتنا تسامامعن بمسرت اتي ببورد اهغراو محبر كعس غريز صدقه حدش ممرح دمام كعس غر عد انجليز غزه مبخان موغاد زياده صنع معقب يتغبرالهم اتين حلاو لدات زملكت تاكتيكال تايم اوت دانيا حلاو لدات مغدات انترا اغاطيمو كحكم حبريتا يهب انترا حلاو لدات سخون زرم هرمتي كيغاطمو وديغو تاكتيكال حكمنا طلبو اتغداي كالسلي كحزيوم اسلطاني كم غزياو مقصعتي حدز وص تصاوتاي كمرص لك 10 كاليت كوهابيوم اتا سلطاني اوشت 10 خاليت نحدز وص تصاوتاي كمرص انت زيكيلو دمام حلقه غانتا كاب ميرا كوص يغددم اتي كاب ميرا كوص استمرص تصاوتاي دحر داغماي صوتا مجمارو انت حدا حدا مولو د كاب صوتا وصاي كصنح زبل حقي صديقو كم زلو دما ينغار
እንግሊዛዊት ክለብ ቸልሲ ሕጅውን ጆርዳን ሄደርሰን ብዘገርም ሳፕራይዝ ዝኾነ ውሳነ ክተሳግሮ ነቲ ውድድር ትመርሖ ከም ዘላ ተገሊጹ ፍሉጥ ጋዜጠኛ ኩዕሶ እግርን ኪላ ምስጋር ተጻዋትን ፋብሪዚዮ ሮማኖ ከም ዝበሎም ክለብ ቸልሲ ነዝወድ 36 ዓመት ገዲማ ካፋፋሊ ካብ ናይ ፕሪሚየር ሊግ ክለብ ብሬንትፎርድ ንምፍራም ብዘይ ተጸበነ መንገዲ ኣብ ቅድሚት ተሰሪዓላ ኢሉ ብዘካዚ ክለብ ቸልሲ ካብ ካልኦት ክልተ ስመን ዘይተጠቕሳ ክለባት ፕሪሚየር ሊግ ቀዲማ ኣብ ፖል ፖዚሽን ምህላውን ብሬንትፎርድ ድማ ኣብ ሓደ ሕደን ምሕዝነታዊ ስምምዕ የእንጊዳ ብነጻ ክሳገር ድልውቲ ከም ዘላን ኣብተ ናይ ምዕራብ ለንደን ክለባት ኣብ ኦንኮሎ ጥራሕ ክሳገር ከም ዝኽእል ይንገር በአንጻር ናይዚ ሓለቓ ጋንታ ክለብ ሊቨርፑል ነበር ሄንደርሰን ነዚ ውዕል ክፍጸም ልዑል ድሌት ከም ዘለዎ ናብ ሜዳ ስታንፎርድ ብሪጅ ንምስጋር ውሳኑ ከም ዝሕለፈ ይግለጽ ስለምንታይ ክለብ ቸልሲ ነዚ ውዕል ክትፍጽሞ ትሰርሓላ ዝብል ዕላል ክላዓል ግድን ኣብ ዝኾነሉ ድማ ኣብ ትሕቲ ሓድሽ ኣሰልጣኒ ቻቢ ኣሎንሶ ቸልሲ ኣብ መቐየር ክዳውንቲ ብስለት ዘሎ መሪሕነት ክተቐመጥ ስለትደልዩ ካብ ትሕቲ 23 ዓመት ዝዕድሚዮም ተጻዋቲ ፍሉይ ፖሊስ ምልመላ ናብ ካልእ ብዕድመ ዝወሰሉ ተጻዋቲ ብምምዕዳው ከም በዓል ሄንደርሰንን ጆን ስቶንስን ዝኣመሰሉ ገዳይም ተጻዋቲ ክተማዕዱ ተደሪኻላ ወላ እኳ ዕድመ እንተሎ ሄንደርሰን ኣብ 2025 ካብ ኣያክስ ድሕሪ ምስጋሩ ዝሓለፈ ዓመት ብስንህቢ 22 ፀወታት ፕሪሚየር ሊግ ብምክያድ ዝነበሮ ብቕዓት ኣመስኪሩ እዮም ሕጂ ድማ ኣብ ቸልሲ ነቲ ንመንስያ ተጻዋቲ ሞሴስ ካሴዶ ኤንዞ ፈርናንደዝ ሮሜ ላቪያ ዝሓቆፈ ማእከል ሜዳ ክጽምብሮ ከም ኣገዳስ መምህር ኮይኑ ይረአ እዚ ጥራሕ ዘይኮነ ቸልሲን ወድ 35 ዓመታት ካይ ብራይተን ኤንድ ኦፍ ኣልቢዮን ዳኒ ዌልቤክን ንምፍራም ብወቅዒ ዝርርብ ከፊታላ እታ ናይ ከተማ ለንደን ክለብ ምስ ብራይተንን ወኪልቲ ተጻዋታይን ዝርርብ ክትገብርን ከላ እዛ ካይ ኣብዚ ሕጂ ዋን ኣብ ስታዲየም ኣሜክስ ዘለዎ ውዕል ክዛዝም 12 ኣዋርሕ ጥራሕ ተሪፍዎ ዘሎ እዚ እንግሊዛዊ ገዲማት ካይ ብቐጥታ ናብቲ ብዕድመ ዝወሰሉ ተጻዋቲ ዝደሉ ዘሎ ሓድሽ ኣሰልጣኒ ክለብ ቸልሲ ቻቢ ኣሎንሶ ንምስጋር ኣብ ኩሎም ወገናት እቲ ናይ ምስጋር ስምምዕ ብዘይገለ ጸገም ክብጻሕ ከም ዝኽእል ይንገር ወላ እኳ ዕድሚኡ 35 ዓመት ረጊጹ እንተሎ ዳኒ ዌልቤክ ሓደ ካብቶም ዕድመ ከይገደቦም አንጻር ዓበይቲ ክለባት ኣብ ቅድሚት ግንባር ተሰሊፉ ኮኳሻሕ ዝተዓዘብናዮ ተጻዋታይ እዩ በዚ ድማ ኣብ ቸልሲ ሙቹእ ናይ ሓፂር ግዜ ጽልዋ ዘምጽእ ኣማራጺ ክኸውን ይኽእል እዩ ናይ ዛብነት ምስ ንጠቅስ ኣብ ዝሓለፈ ዓመት ስፖርት ኣብ ትሕቲ ኣሰልጣኒ ብራይተን ፋቢያን ሆልዘለር ኣብ 37 ፀወታት ፕሪሚየር ሊግ 13 ሾትታት ኣመዝጊቡ ነይሩ ብዘካዚ አንጻር ክለብ ቸልሲ ዘካየዶም 19 ፀወታት ድማ 7 ሾትታት ብምውጻር 2 ኣሲስት ብምስራሕ ኣብታ ክለብ ውልቃዊ ትራክ ሪከርድ ኣለዎ ሕጂ ድማ ኣብ ስታንፎርድ ብሪጅ ኣብ ጎኒ ቀዳማይ ኣጥቃዒ ጆኦ ፔድሮ ከም ምኩር ተቐያርን መምህርን ኮይኑ ክጻወት ተኽእሎ ኣሎ እዚ ከምዚ ኢሉ እናሃለወ ውዕል ዳኒ ዌልቤክ እንትራ ተዛዚሙ ኣብ ሰፊሕ ዝርዝር ናይቶም ኣብ ትሕቲ ዋንነት ክለሪ ካፒታል ናብ ስታንፎርድ ብሪጅ ዝተሰጋገሩ ሰራሕተኛታትን ተጻዋትን ክለብ ብራይተን እቲ ኣሃዝ ክውስኽ ዝገብር እዩ ቅድሚ ሕጂ ሞይሴስ ካሴዶ ሮበርቶ ሳንቸዝ ማርኮ ኩሪያ ጆኦ ፔድሮ ናብ ቸልሲ ዝተጸምበሩ ተጻዋቲ እዮም ፖርቹጋላዊ አሰልጣኒ ሆዜ ሞሪኖ ሓለፍቲ ክለብ ሪያል ማድሪድ ቪኒሲየስ ጁኒየር ናብ አርሰናል ከይሳገር ኣብታ ክለብ ክጸንሕ ከም ዝደልዮ ኣፍሊጥዎም ከም ዘሎ ተገሊጹ እዚ ብራዚላዊ ኣጥቃዒ ኣብ መወዳእታ 12 ኣዋርሕ ውዕሉ ኣትሎ እስፓኛዊት ክለብ ሪያል ማድሪድ ድማ ውዕሉ ክተናውሕ ብንጥፈት ትደፍኣላ ይኹን እምበር ብሰንኪ ጠለብ ደሞዝ እቲ ዝግበር ዝነበረ ዝርርብ ደው ኢሉ ከም ዘሎ ክፍለጥ እንከሎም ሪያል ማድሪድ ብዘይ ግብሪ ዓመታዊ 20 ሚሊዮን ዩሮ ክትቦ ክደልን ከላ ቪኒሲየስ ጁኒየር ድማ 30 ሚሊዮን ዩሮ ክኸፍል ከም ዝደለየ ይግለጽ እንግሊዛዊት ክለብ አርሰናል ሓቀኛ ተገዳስነት ኣመዝጊባ ዘላ ክለብ ብምዃን ነዝወዲ 26 ዓመት ናይ ክንፊ ተጻዋታይ ኣብ ፕሪሚየር ሊግ ዓበይቲ ዓወታት ንምርካብ ክሕግዛ ዕዙዝ ስጉምቲ ክትወስድ ክድህስስን ከላ ክሳብ ሕጂ ግን ወግዓዊ ዝርርብ ክለብ ምስ ክለብ ክግበር ኣይከኣለን ኣብዚ ቀረባ እዋን ካልኣይ ግዜ ኣሰልጣኒ ኮይኑ ናብ ሳንቲያጎ በርናቡ ተመሊሱ ዘሎ ሞሪኖ ንፕሬዚደንት እታ ክለብ ፍሎረንቲኖ ፔሬዝ መርገጺኡ ብንጹር ብምግላጽ ዝኾነ ካብ ላዕለዎት ተጻዋቲ ምሻጥ ከም ዝቃወም ገሊጹሎም ካብዚ ብተወሳኺ ውዕል ቪኒሲየስ ጁኒየር ኣብ ክራማት 2027 ስለ ዘበቅዕ ሪያል ማድሪድ ኣብ ዝመጽእ ክራማት ብነጻ ከይትስኖ ሕጂ ዕድመ ከናውሕ ወይ ድማ ብገንዘብ ክትረኽቦ ጻቕጢ የጋጥማሎ ኣሰልጣኒ ሆዜ ሞሪኖ ነዚ ኣሕሊፍዎ ዘሎ መልእኽቲ ሙሉእ ብሙሉእ እንተደኣ ተዓዊትሉ ድማ ኣርሰናል ናብቶም ካልኦት ከም ኣማራጺ ሰሪዓቶም ዘላ ሓያሎ ኣጥቃዕቲ ክተብል እያ ካብኣቶም ድማ ሁሊያን ኣልቫሬዝ ካብ ኣትሌቲኮ ማድሪድ ብራድሊ ባርኮላ ካብ ፒኤስጂ ገለ ካብቶም ኣብ ዝርዝር ዘለዉ ቀዳሞት ኣማራጺታት እዮም ኣብ
أبكال زينا كريستيانو رونالدو أبدي فرستاب تبل حداش تخاتاتالي دراما كعس اجر بريطانيا فصام السراح بمخانن بموسان علم او جزاتو ناب سكريبت زلو التلفزيون بوق يصفحو كم زلو تغليصوم ازي ودر بعن حدن عمت حلقه غانتا كلب النصرن هاغراويت غانتا بورتغالن زخونه تصاوتاي مسوري دايركتور كينغسمان ماتيو فاون بمتحبار نتي كاب كعس اجر وصاي حانصي زلو بروجكت كومبانيا يو ار ماريف ستوديوس ابغيس ولم اتا دراما نخعس اجر عد انجليز صنكرن كونن تريت كتكونن كلا رونالدو دما نتا لعل واغا تخفل علم حدا حيالن لب ولداوي وكيل سبورت كوينو كواسايوم كابزيف توساخي عوت امين ورقاو غلوفن زخنه داميان لويس كم اليت وكيل كعس اجر كوينو كواسايوم افغون كريستيانو رونالدو اف تاريخ كلب ارسنالن بريمير ليغن زخنه تيري هنرون ابزي تخاتاتال دراما كساتفيوم ازي كمزيلن كله تمريت بسنكتي ابز غداي زساتفو احازات زلوم عبينا عداغا حايلي امونغو كم نتفليكس زامسول عبيت مدرغات ناي فيلم عداغاتات قصبتاو ناي چرتا كينات كلعل تثبيت كمزغبر وشتاويان نايتي اندستري يغلصوم للي 1 بليون تخاتاتلتي محبراو مرخبيتات زحاز رونالدو دما قدم حجي چامو دحر مسقال ناي هوليوود تواصو تران مصوات نويح صنع دليت كمزلو غليص نيريوم أبزي سالستي أسلطان هاغراويت كانتا إيطاليا كخون حوصي استبهاله أندرا بيريلو دحر حجي أسلطان هاغراويت كانتا إيطاليا نمخان حوصي كم زي كونه بزي مات منقدي أرغاقيصوم مس فدرشن كعس اجري إيطاليا بقال سممع كوانتا تقبرت سممع جن بسنكي بوليتيكاو نقداون دحر بايتاتات بدراماتيكاو منقدي تبتينو كم زلو يقلصم بيريلو أب فون بيت استبهاله فلوت ناي روسيا سبورتا وررد كوبانيا كم عالم لخو امبسادر نقدو كوينو كم زقلقل يزنقرلوم ፖለቲከኛታት ኢጣሊያን ማህበር ኩዕሶ እግሪ ኢጣሊያን ድማ ኣብ ዩክሬን ኣብ ዝካየድ ዘሎ ኩናት ሓደ ኣሰልጣን ሃገራዊት ጋንታ ንሓደ ናይ ሩስያ ኮርፖሬሽን ብንጥፈት ክስፍሕ ይገብር ኣሎ ብምባል ከቢድ ስነ ምግባራዊ ስክፍታታት ኣልዒሎም ኣለዎም ብተወሳኺ ኢጣልያ ንመዋዕውዒ ቁማር ብዝምልከት ኣዝዩ ጽኑዕ ሕግታት ትሕሉ ሃገር ክትከውን እንከላ እዚ ድማ ምስቲ ሹመት ብሕጋዊ መንገዲ ዝጋጮ ኮይኑ ተረኺብሎም كم وصيت نايز دما لومسوني باريلو تكونتات بخمي كم استجهاد مرت كم زلو زغلص مغلصي بموصا نتي سممع بتفقي مستي ابي مرات عرب السرحو سرح استاساسر نقداو شركنات امبر زخونه بوليتيكاو درخيت كم زيبلو كيدلوم دحرز وصت صبصاب دما فدريشن كعس اجري ايطاليان امخاري ليناردون تكنيكال دايركتور باولو مالدينن بزيز غبر ووسانه دحر 16 معلتا طرح كاب سلطانم كوردو غيروم كم زلو يغلصم امراص حصيات قدم حجي بيف غارديلان كارلو انچلوتن نتترا سلازي نصغوم اتي فدريشن داغماي حدش سلطاني كدلك جمريوم اغالفو دما بقولتوف نابا سلطن تنايت هاغراويت كانتا زنبرو انتوني كونتن روبرتو مانچنن تمليسو كمزلو صبصبات ايطاليا يغلصوم اب موداتا نفصامي وانچ عالم 2026 زيدانيه سلوفانيا ودانيا سلاكو فينچيچ كا بروفيشنال داننت كعس اجر عالم بوقع تروتا بموصا فيسكو كم سغله محبر كعس اجري سلوفانيا ارغاغيصوم زود 46 عامت وسيد وزلو وسانه لك عبزل على طرزي ناي مويو درجه دحر مبصحو حاده سومن صنحيوم از مالت دما ب10 تجعت حملم افصامي وانچ عالم اسبانيا مس ارجنتينا زنبره صوتا دحر ممرحيوم فينچيچ اب امريكا بستاديوم ميت لايف نستخايد نيمو داتا صوتاك مرهن كلهم اسبانيا دحر توسا غزين ارجنتينا حاده ببادرتي وانچا كتلعلك إلانيرام افتني موداتا صوتا ازيو صعقن اكلاو غنصن زنبر غطم فينچيچ كابلوتي وغنات نقفيتا كغطمن كلهم نينزو قيح كارد دحر فيس كادمان ارجنتينا وتصاوتا ليناردو بارادس نغابينا مريد دحر موداو قيح يبويوم ولاكوا فينچيچ امونغو حكوت زمرون موداتا صوتان تكايده حدا كافتم نفعات زمناوين ديان اوروبا تبهايلو يزنغار دارت وددر عالم لخاوي فدريشن تاريخ ستاتيكسن كعس اجري بولص دانيا وانچ عالم 2026 يلوك شلمون كلهم ابي ايطاليا دما كوفر شلمات جوليو كامبانتي تشلموم ابمويو ابتن ابزل على درجه زمرحلن 16 عامتات فصامي وانچ عالم 2026 اسبانيا انصار ارجنتينا فصامي تشامبيونز
ليغ أوروبا 2024 ريال مدريد أنصار بورشا دورتموند فصامي يوروبا ليغ 2022 إنترا فرانكفورت أنصار روجرز فرق فصامي يورو 2024 دمام إسبانيا أنصار إيطاليا كمرح زخاله مكور دانيايوم سلام كتتالكم نمسكن نحجي زبلنا مدبات سبورت نظم كنكاتتروم صنحنا يموصلون يروم أبزغز المدب بخالي تحستو كساب نرخب أبزلنا يو سلامن تعنان نخلنا